الأسباب تتراوح بين الرغبة في مواصلة التعليم وتحقيق مستقبل مشرق. العنوسة أسبابها وحلولها مع زميلتنا مي القاسم بصوت الريشة. نراكم الأسبوع القادم في إيقاع جديد في رعاية الله. ظاهرة العنوسة لدى الشباب تمثل مشكلة كبيرة تعاني منها الكثير من المجتمعات، ولا سيما أنهم ركيزة المجتمع. ولظاهرة العنوسة عدة أسباب، منها النهضة التعليمية وإصرار الشباب على إكمال تعليمهم واستبعاد فكرة الزواج أثناء الدراسة، البحث عن عمل بعد التخرج، غلاء المهور وتكاليف الزواج وعدم قدرة الشاب عليها، طمع الآباء في مراتب أبنائهم وبناتهم وتأخير فكرة الزواج مما يؤدي إلى ضياع الفرص منهم، الرفاهية الزائدة للأبناء التي تؤدي إلى الانحراف وعدم التفكير في الزواج. ولعلنا نضع بعض الحلول لهذه الظاهرة، منها يجب أن يعرف كل شاب وفتاة أنه لا يوجد إنسان كامل، وأن الكمال لله سبحانه وتعالى. ألا يكون هدف الشاب جمال الفتاة والفتاة وسامة الشاب، لأن الجمال جمال العقل والروح. التخفيف من غلاء المهور وعدم إثقال كاهل الشاب بالمصاريف الزائدة.